بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم يا إخوتي الكرام، أزول فلاون. اليوم راح ندير موضوع على المقابلة تاع اليوم، مانشستر سيتي اللي لعبتها اليوم، يعني ما شاء الله على محرز. باش ندير على واحد اللي قال لهم هذا يسموه اكساس، هذا اللي يسموه اكساس، قال لهم محرز لازم يماركي هاتريك. ها جاتك الهاتريك، طاولة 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 وجاتك، هاي جات الهاتريك يا سي اكساس. الحمد لله. شفت كيفاه؟ هاي جات الهاتريك. المهم ما شاء الله اليوم محرز دار مقابله يعني في القمه. يعني انا بالنسبة لي نعطي له كيما نقولوا 10 على 10، كيما نقول ما نحيهالوش، وربي يحفظه ان شاء الله. وزيد زيد سي بن شيخ تاعنا، المحلل العبقري الفيلسوف، كما قال عليهم بن شيخ اصحاب الكوستيمات. ها دار كروشي اليوم، دار كروشي، خبطوا بكروشي وماركا deuxième but. هذوك ثاني يروحوا ما n'existوش هذوك، ما يلعبوش في العالم هذوك. تبقى غير انت وحدك في العالم، ابقى وحدك الدور. يا ودي اتقوا الله في انفسكم، اتقوا الله، شجعوا ولاد بلادكم، شجعوهم مهما كان. الناس برانيين، الناس برا، محللين برانيين من مصر، من الخليج، من كل بلاد العرب يهضروا عليه، ما كاش يهضروا عليه لا اله الا محمد رسول الله. لا تما فاتحين ذاك استوديو تني تنك، يعني مش عارف كيفاش، انا ما عرفت كيفاش نقولها، ما لقيتلهاش التفسير تاعها، parce que نتوما يعني بنادم باش يجي يهدر يعني ما يلقيش يهدر من وقت التصرفات تاعكم. فهم بن واش هذا. المهم هذا هو الفيديو اللي حبيت نديرو، وان شاء الله ربي يشفي ان شاء الله les joueurs تاعنا مساكن اللي حكمهم الكورونا، وحتى وزطشي وجمال بالماضي. على كل حال حنا كيما نقول لك حتى الانسان كيما نقول نكونوا contre عليه، بصح كي يلحق كيما نقول حاجة تاع مرض ولا لازم نوقفوا معاه مهما كانت كيما نقولوا الصفه، نوقفوا معاهم normal وندعو لهم ربي يشفيهم ان شاء الله، ربي يشفيهم ويخفف عليهم ويخفف على كاع الامة ان شاء الله المسلمة ان شاء الله. الله لا يبلي كل مؤمن في الدنيا هذه، ونصبروا ان شاء الله وربي يجيب لي فيها الخير. ويا خاوتي هذا هو، 1 2 3، vive l'Algérie، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.